إلهام شاهين ورانيا يوسف في الأقصر. يا مساء الورد عليكم، ازيكم؟ لو أول مرة تشوفوني يا ريت تحطوا لي لايك الفيديو واشتراك في القناة، ويلا بينا نشوف الفيديو. نشرت إلهام شاهين على حسابها الرسمي انستجرام مجموعة من الصور وكتبت عليها في الأقصر. نشرت معاها رانيا يوسف وبشرى وكتبت عليها الأقصر بلد جميلة والطبيعة مبهرة جدا، أحلى منطقة في النيل، والجو تحفة ومش موجود في أي مكان في العالم. الله عليك يا مصر، جمال وأصالة وعراقة وتلتين آثار العالم، وأول حضارة في التاريخ الإنساني. بحبك يا مصر يا أم الدنيا. كمان نشرت رانيا يوسف على حسابها الرسمي انستجرام صور كتير جدا مع إلهام شاهين في الأقصر، وكتبت عليها أحلى جو في مصر. طبعا عايزه اقول لكم ان الاقصر بلد جميله جدا، واحلى جو فيها بيبقى في الشتاء. ليه بقى في الشتاء؟ بتبقى هي اصلا بيبقى الجو دافي جدا، لان الشتاء بيبقى ساقعه. هي اصلا بتبقى الجو عن في الصيف بيبقى حر جدا، فبالتالي في الشتاء بيبقى الجو دافي جدا جدا جدا. ف من بجد بجد الاقصر احلى مكان في العالم في الشتاء. لو عجبكم الفيديو بقى حطوا لايك للفيديو واشتراك في القناه، واشوفكم فيديو جديد مع حكايات هاديه. باي باي. إلهام شاهين ورانيا يوسف في الأقصر. يا مساء الورد عليكم، ازيكم؟ لو أول مرة تشوفوني يا ريت تحطوا لي لايك الفيديو واشتراك في القناة، ويلا بينا نشوف الفيديو. نشرت إلهام شاهين على حسابها الرسمي انستجرام مجموعة من الصور وكتبت عليها في الأقصر. نشرت معاها رانيا يوسف وبشرى وكتبت عليها الأقصر بلد جميلة والطبيعة مبهرة جدا، أحلى منطقة في النيل، والجو تحفة